السلام عليكم. النهارده هنعمل الباميه، والباميه طبعا مغذيه جدا، بتحتوي على فيتامينات وعلى معادن وعلى الياف. طبق مشهي بيفتح النفس. يلا نسمي بسم الله. يا ريت تدعموني باللايك. معانا حله على النار فيها معلقه زيت. هنزل عليها بمعلقه من الدهنه اللي بتبقى مع اللحمه، وطبعا دي بتدي طعم حلو قوي للاكل كاني عامله على لحمه. كان اهالينا زمان بيطبخوا بيها، وكانت بتدي للاكل طعم حلو قوي. هقلبها كده مع الزيت. اول ما تبتدي تاخد لون كده هنزل عليها ببصله كبيره مفرومه فرم ناعم، واقلب كده مع بعض. عملنا قبل كده الويكا وطاجن الباميه باللحمه. عايزاكم تنزلوا صندوق الوصف تشوفوهم وتقولوا لي رايكم في الكومنتات. هضيف عليها نص معلقه من الفلفل الاسود، وهقلب بقى مع البصل. هضيف عليها معلقه توم صغيره مفرومه فرم ناعم. اقلبهم مع بعض. وقرن فلفل صغير متقطع شرائح كده بالشكل ده. لازم لما تيجي تطبخي حاجة تعمليها بطريقة حلوة وتحط لها يعني فلفل توابل، لازم تتبليها تخلي طعمها يبقى حلو كده عشان تفتح النفس. هضيف عليها كيلو من البامية. غسلتها وصفيتها بمصفى وحطيتها على فوطة تنشف وقمعتها، لازم تبقى طازة بالشكل ده. هقلبها بقى مع الثوم ومع البصل كده تقلبتين كده شوحها. وهضيف عليها نص ليمونة. الليمون ده بيبقى اساسي مع البامية. واقلب بقى كده. هضيف عليها كيلو الا ربع من الطماطم المضروبه في الخلاط. اجيب طماطم حمراء عشان تخلي الصلصه كده لونها احمر. لو هحط نص كيلو طماطم احط معاه معلقتين صلصه. واقلب بقى كده واغطيها واسيبها كده على النار. كل شويه كده هبص عليها عشان ما تلزقش في الحله، واقلبها. كده استوت معايا. هضيف لها معلقه ملح واقلب. في ناس بتحب الملح شويه، في ناس بتحب الملح زياده. الملح بقى حسب الرغبه بتاعتكم. الخطوه دي اختياري. انا معايا طاسه على النار فيها معلقه زيت. انا ممكن اعملها بزيت، ممكن اعملها بسمنه، ممكن اعملها بزبده، زي ما تحبوا. معلقه توم كبيره مفرومه. انا حطيت في الاول توم. ممكن احط يعني قبل ما اطفي عليها معلقه توم صغيره نيه، بس انا بعملها كده زي الطشه، بتبقى طعمها حلو قوي في الاكل. لو حابين تجربوها زيي جربوها وقولوا لي رايكم. اول ما التومه كده تبتدي تدبل هنزل عليها بنص معلقه كزبره ناشفه، ونص معلقه من هريسه الشطه. طبعا الخطوه دي اختياري، لكن الباميه لما تبقى حراقه بيبقى طعمها حلو قوي. واقلب كده مع بعض. ريحتها بقى وشكلها بصوا عامله ازاي. الريحه تحفه. الشطه مع الكزبره مع الثوم حاجه كده ايه روعه. اول ما تاخد معايا اللون الذهبي هنزل بيها على الباميه على طول. الله، عظمه. بصوا الجمال بقى. تاكلي كده طبق الباميه يبقى ليه شكل وليه طعم يفتح النفس. لو حسيتي ان الطماطم شويه ممكن تزوديها كبشتين شوربه. كده خلصنا الباميه. طبق كده يفتح النفس. حاجه كده تحفه. انا عملت جنبه رز بالشعريه، وطبق المخلل المعتاد اللي بنعمله جنب كل اكل.
فلفل وطماطم وبتنجان. ممكن نعمل رز ابيض، ممكن ناكل معاه ليمون مخلل، ممكن ناكلها بالعيش. لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك، وما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. باي باي.